قلنا المخرج ويلي مسكين، والله الا كان خدام ما بقاش خدام، غنخدم امك انايا، انا غنمشي بعيد عليك وغندير الخدمة وغندير الفلوس وغندير العيالات. ايوه يا عيني، الامور طيبه. Hi، السلام اصدقائي. يعيطوا على les influenceurs parce que les influenceurs كيتقاموا رخص. انايا كنعرف وحده. انا كنعرف واحد لبس بيجامه وخرج live تيك توك ونسى راسو راه فنان وسيحاسب على كل ما يخرجه voilà من فمه. انايا كنعرف وحده جبدات 20 مليون وعطاتها لواحد المخرج باش يكمل ال tournage ديالو. لاش غيعيط ليا انا؟ انا خصو يخلصني. عندها الصديق ديالها كيخلصها وكيعطيها الملايين، غيعيط عليا انا؟ لاش غيعيط ليا انا؟ هي عندها الرئيس الجزائري، انا عندي الرئيس الجزائري انا، ها وزوينه، تقدر كاع تبات معاه، تمشي معاه. غيعيط عليا انا؟ اش غيعيط عليا انا؟ مؤدب مؤدب، يحشم حشم حشم، يقول المهبل. المهم اصدقائي، هو بغى يقول ان الفلوس وزات اللي بانوا في التلفازه، هو ما حددش شكون، يعني غنجمعوهم رخاصات في التمثيل ورخاصات في داك الشيء الاخر. الله يستر، الله يستر، اللهم استر عليها ولا عيانا. واش ما كيبانولكش بعض الرؤساء الجزائريون هما اللي كيبانوا في المسلسلات كاملين؟ واش ما كتبانش هاد القضية هادي؟ يكون عندك الرئيس زوين بلا ما تقراي التمثيل، اجي نخدموك. علاش اودي هاد الهرج كامل؟ زعما شنو كاين؟ صبحنا على الله والنبي رسول الله. مشينا عطاتي الزازيه. هو انه يهين الفنانات المغربيات ويهين المراة المغربيه، يهين المراة المغربيه. شوفوا اصدقائي، انا اعترف في كل شيء، les domaines في العالم اللي ما عندوش les compétences، ما عندو ما يدير، كيخدم هادي لحوايج اخرين، رجال الرجالة والعيالات، من الاخر. ولكني علاش هذا الاتهام، هذا الاتهام الغير مبرر، المبرر المبربر؟ عصبني يا اصدقائي. اجي وانت راجل، مالك غيعيطوا عليك في دور مرا؟ هو من صباح هو محروق بالمهابيل، ياك لاباس ولا حكار؟ وما يقدرش على الفنانه، على ما يقدر على أنا من صنف الأسود، الدرغام، الغضنفر، الباشق، القمقام، هذو أسماء ديال الأسد، والله العظيم، العرندس. لا. العرندس. العرندس. أحس براسي في بعض الأحيان عرندس يسيطر، ينشر يعني أنتشر في المكان، في الزمان والمكان. شتي الناس اناس ينتشرون في الزمكان، ماشي بحالك انت ناشر لي دوك الرجلين كل ليلة كل ليلة لايفات تيك توك. انا والله انسان، انا كنشوف انا يعني علاقتي مع راسي، ملي تنشوف راسي في المراية انا تيجيب لي الله راسي انسان عادي. تبا لتواضعك، اش من انسان هادي؟ اش من؟ قولوا لي اصدقائي، قولوا لي. راه هو دي كابريو ديال المغرب من الاخر، لا من الاخر. ليوناردو دي كابريو. والله الا انت يا انسان جميل وراقي وتحترم المراة، كنتي اناس. هو هادشي كاينه كاع اللي دابا جات دخلات، بلا ما نقول السميات، دخلات وبقات تتفرق على الناس، الرئيس ديالها هذا المخرج هذا، يا ربي غير تخدم. فرقات الرئيس ديالها على شي 40 واحد ولا والو، ملي تقول له التحرش قالت لها مرات تحرشوا بيا. شكون هي هذه؟ شكون هي هذه اللي كتهضر على التحرش وهي اللي مشات وهبات نفسها l'équipe كاملة على القضية ديال ال tournage؟ شكون هي هذه؟ شكون هي؟ وحتى واحد ما خرج، راه باش قهروني يعني، حتى واحد ما خرج، حتى واحد ما هضر. اشنو زعما خصو تخرجوا تهضروا؟ بحال زعما الى se justifier c'est s'accuser، الا هضرت يعني الهضرة عليا، وراه جيتي تشوفوا غنمشي نهضر بحال هضرت المقزيزه والمهبل مهبالي، وندير به اللي بغيت، وندير به اللي بغيت. انا ما كنهضر على حتى شي واحد en particulier وما جبدت حتى شي سميه، d'accord؟ و j'assume ce que je dis. Tu assumes. انا قلت غيخرج غيعتذر، قال لك لا انا ما ذكرت حتى واحد، يعني عممتي، كل عاد ذكرتي واحد عممتي، خليتيني دابا كنشكو في كل شيء الانفلونسوزات اللي بانوا في التلفازه، ونقولوا شكون هي فيهم اللي عطاتو 20 مليون اللي عطاتها المخرج، وشكون هي فيهم اللي عطات 20 مليون عطات، وكتقولوا شكون هذوك اللي كيبانوا دائما في التلفازه، حيت ما قلتيش يعني جمعتي حبوا تبين الفنانات المغربيات كاملين، هادشي اللي قلتي، هادشي اللي قال. دابا شكون هي فيهم؟ شكون هي؟ J'assume ce que je dis، ما عندي حتى شي مشكل. بحال الا زعما بحدا كتبان ليا وجبتي على راسك النحل ودابا ما يبقاوش يعيطوا ليك، بحال الا دابا راه التليفون كيصوني. التليفون ما كيصونيش. تقدر تكون جالس شي بلاصة ما فيهاش ال réseau ولا ما كيعيطوش ليه، حيت tout simplement ما يمكنش تلعب الشخصيات دابا اللي هما طالبينها. Voilà, tu vois, c'est si simple que ça. اما ما نقدرش نقول حتى العيالات ولا كيعيط على الفنانات وانت لا، ولا ال influenceuses وانت لا، حيت انت مسكين قلتي ما عندكش مهبل. ما يمكنش اصدقائي نخلقوا من المهبل قضية راي عام، واخا انا j'aimerais beaucoup. وما واقفش، الحمد لله، ما واقف على حتى شي واحد يخدمني، الحمد لله خدام وعندي فلوسي. فلوسي، واخويا بفلوسك مالك ناشر رجلك في التيك توك؟ سير طلب لك شي تسافيره الفلبين. وما ما واقفش على التمثيل، الحمد لله والشكر لله، حمدتك يا ربي وشكرتك يا نور السماوات والارض. هادشي احسن حاجة انك ما تكون واقف على حتى شي واحد. صافي دوزتي الفلوس اخويا، تهلا، هاك انت 20 درهم، الله يحفظك ليا، تبارك الله عليك. الرجال ديال بصح ها هما تيعمروا المازوت وخدامين على راسهم. انس رمز السخاء عطى السيد pourboire ديال 20 درهم. شي طريقه باش قال لي هكا سير سويسرا سير. لا وراه بديت كنستوعب شوية ال personnage. عندنا شيئا من جنون العظمة الغير مبرر. Everything is okay. It's more than okay, Nasir. It's more than okay. You maybe are not okay because you are asking. You okay? You fine? You feeling good? Mind your business. ايوا بقى تقليلي في السم، زيد زيد قليلي في السم، وليت في الفعايل ديالك ما يطير عليك هيدا ويعمل لك شي تجهيفه بلا ما يفطن. عطاتي الزازيه، ما تعصبيش راسك، عيطي ليه، تعيط ليه الامينة وناديه وبهيجه والعزيزه يديروا ليه ما داروا سلام. لا تعبير مجازي اصدقائي، تاثرت، راه هما المؤثرين الحقيقيين. انا تاثرت بدار النساء، وماشي غير دار النساء، تاثر حتى الله أمين يا ولد المسكين سبيلنا الزوين الحنين البنين عاونت الولية اشي 3 المليون غنمشي للفلبين صافي. والله ما نتحرك من هنا تتعطيوني الفلوس بالاخر. وفيكم المسلمين، عاونوا هاد المسكينة تمشي للفلبين. فيني باي كيضحك عليا. والله الا ضربني واحد العظم هنايا، والله الا ضربني رجليا. ما مولفينش ما مولفينش، غدا غتفوتي معنا والمشة هي جايه.